لكن عندي RPG. هذا صعب مال اشباح. بس fuck. حطب. جيب جيب، خا راح يلم عنده مال اشباح هذا هم روح.